قال لي مفيش، بس كنت قلقان عليكي قوي لما ما ردتيش عليا. قلت له تقلق عليا ليه يعني؟ قال لي أكيد مش علشان انتي مرات ابن خالتي يعني. قلت له بس أنا مرات ابن خالتك فعلا يا عماد. قال لي لكن أنا مش بعتبرك كده، انتي أهم من كده بكتير عندي. قلت له مش حقيقي. قال لي لأ حقيقي وجدا كمان. قلت له مش حقيقي يا عماد. قال لي أنا عيني عليكي من زمان يا لميا، من أول ما شفتك، من أول ما شفتك مع طارق أول مرة، من ساعتها وأنا مش قادر أطلعك من دماغي. قلت له وقدرت تسكت كل ده؟ قال لي ما كنتش قادر أتكلم ولا بينلك أي حاجة. قلت له طب وآخرتها إيه؟ قال لي أنتي مرتاحة مع طارق؟ قلت له بحاول. قال لي بتحاولي إيه يا لميا؟ أنتي مش عارفة تعيشي أساساً، ما توهميش نفسك. قلت له ما عنديش حل تاني. قال لي لأ عندك. قلت له إيه هو؟ قال لي تطلعي منه. قلت له هو ده عادي؟ قال لي ومش عادي ليه؟ قلت له طب هعمل إيه بعدها؟ هبقى مطلقة وأنا معداش على جوازي سنة، تفتكري الناس هتقول إيه؟ قال لي طز في الناس، اطلبي منه الطلاق ونتجوز بعدها. قلت له ده مستحيل يحصل، مين هيسيبنا نعمل كده أصلا؟ قال لي هو ده اللي هيحصل يا لميا، أنا مش هسيبك، مش هسيبك تبقي بعيد عني أكتر من كده. قلت له طيب أنا هقفل دلوقتي علشان محتاجة أنام. قال لي طيب بقولك إيه، أنا أمي نامت، إيه رأيك لو أطلع ليكي ونقعد شوية مع بعض؟ قلت له لأ يا عماد، أنا تعبانة وعايزة أنام. قفلت معاه وأنا جوايا حيرة، حيرة كبيرة جدا، مش عارفة أعمل إيه، أسيب نفسي ولا أسكت وحافظ على بيتي. معداش 5 دقايق بالظبط ولقيت الباب بيخبط. رحت فتحت، قلت له أنا قلتلك هنام يا عماد. قال لي انتي فاكراني زي طارق ولا إيه؟ لما تقوليلي هنام هسكت وأسيبك. قلت له عايز إيه دلوقتي؟ قال لي مش عايز غيرك انتي. دخل من باب الشقة وقفل وراه، قرب مني قلت له عماد ما ينفعش كده، ما ينفعش يا عماد. بس هو طبعا ما كانش مركز معايا تماما، فضل مكمل، وأنا كنت خلاص سلمت نفسي، ما كنتش قادرة أقاوم، ما كنتش قادرة أقاوم أكتر من كده. دخلنا الأوضة وحصل اللي حصل تاني. تاني يوم صحيت لقيت نفسي في حضنه. قلت له عماد، يا عماد قوم. قال لي إيه يا قلبي؟ صباح الخير. قلت له صباح النور يا حبيبي، تحب أحضر لك الفطار؟ قال لي مش عايز فطار. قلت له أقوم أحضر لك أكل، أنت بذلت مجهود كبير. قلتها وضحكت بكسوف. ساعتها كان بيضمني أكتر وقال لي لأ خليكي معايا، ومش عايز حاجة من الدنيا كلها غيرك انتي وبس. قلت له تعرف إن طارق عمره ما دلعني، حتى لما كان بيكون فاضي وقاعد معايا، قبل يعني ما يكون هو في الشغل طول الوقت بالمنظر ده. قال لي طب ينفع بقى نسيبنا من طارق دلوقتي خالص؟ قلت له إزاي يا عماد؟ ما هو جوزي. قال لي هو ما يستاهلش تكوني معاه، انتي تستاهلي واحد يبقى مقدر الجمال والنعمة اللي في ايده. قلت له بس طارق جوزي وانا بحبه، ومش معنى اننا عملنا كده مع بعض اني مش بحبه، لا انا بحبه، بس هو غبي ما بيعرفش يشوف اهتماماتي. قال لي يعني انا ماليش لازمة كده؟ طيب تمام، انا هقوم امشي وانسى كل اللي حصل ده. مسكت فيه، قلت له لا طبعا، انت حبيبي، أنا ما أقدرش أستغنى عنك، أنت الوحيد اللي فهمني. قال لي أنت ما بتحبنيش يا لميا. قلت له يا واد خلاص بقى، بلاش تبقى قافش كده، وبعدين ما أنا معاك أهو. قال لي يعني لو أنتي اتطلقتي من طارق وأنا عرضت عليكي الجواز هتوافقي؟ قلت له هوافق يا حبيبي، لكن طول ما متزوجة يبقى أنا بحب جوزي. قال لي طب وأنا؟ قلت له بقولك إيه، أنا هقوم أحضر لك فطار
تكون أنت أخدت دش كده علشان نفطر سوا. قال لي: دش إيه؟ أنا من رأيي إنك تخليكي هنا. واستمر الحال على كده لمدة يومين. كان عماد يستنى لحد ما أمه تنام ويطلع عندي ونقضي الليلة كلها مع بعض، لحد ما كنا بنتغدى مع بعض في مرة كالعادة أنا وخالته وعماد. وبعد ما خلصنا أكل دخلت الغرفة ودخل ورايا. قال لي: لميا، انتي ما تعرفيش السكر فين؟ قلت له: ما قدامك أهو. قال لي: لا، قصدي السكر التاني اللي تعبني ده. قلت له: يا واد بطل قلة أدب، قرب مني أكتر. قلت له: يا عناد، بس بقى يا واد، اسكت علشان محدش يشوفنا. طب استنى بس بالليل تكون أمك نامت. قال لي: مش مستحمل يا لميا. قلت له: طب استنى بالليل طيب. سمعت صوت خطوات جاية من بره. شفت طارق وهو داخل علينا مصدوم. قال لي: هو انتوا بتعملوا ايه هنا؟ وفضل يشتم فينا جامد، وفضل يقول لي ابن خالته: انت بتعمل ايه مع مرات ابن خالتك يا حقير يا ابن الكلب. وفضل يشتم فيه. انت اتجننت يا طارق ولا ايه؟ قلت له: ما احنا كويسين اهو، هو كان حصل ايه يعني؟ قال لي: انت تخرسي خالص، لسه حسابك معايا بعدين. عينيه كانت كلها غضب. مسك عماد من التيشيرت بتاعه وقال له: وصلت بيك البجاحة انك تعمل كده مع مرات ابن خالتك؟ نسوان الدنيا كلها خلصت ومش فاضل غير مراتي؟ ازاي جالك قلبي يا ابن خالتي؟ ده انا بسيبها هنا وبسافر علشان مطمن انك موجود، ولو حصل حاجة بتبقى انت اللي واقف معاها وبتحميها. بتعمل معايا انا كده ليه؟ ليه يا عماد؟ قال له: اوعى ايدك كده يا عم طارق، انت شكلك كده تهبلت. هو انت كنت دخلت علينا لقيتنا قلعين ولا ايه وبتشكي؟ انا طيب ماشي، هعديها لك علشان انت ابن خالتي، علشان انت ابن خالتي الكبير. انما بتشك في مراتك؟ طب اتجوزتها ليه لما انت بتشك فيها؟ عماد بص ليا كده وهو بيضحك بسخرية، وراح نده لخالته وقال لها: تعالي يا ست الكل اتفرجي على ابنك، اتفرجي على تربيتك. وفضل يشتم فيه: ابنك بيحب مراتي، ابنك بيلمس مراتي، ساب النسوان اللي في العالم كله وملقاش غير مراتي يعمل معاها كده. قالت له: انت بتقول ايه يا طارق؟ عماد لا يمكن يعمل كده. خالته قربت من عماد كده: صحيح الكلام اللي ابن خالتك بيقوله ده يا عماد؟ عماد كان ساكت وباصص في الأرض. قالت له: رد عليا يا عماد، اللي ابن خالتك بيقوله ده حصل ولا لأ؟ خالته بدأت تبصلي كده، وكنت لسه هتكلم أقول لها بصراحة اللي بيقوله ده. قال لي: انتي تخرسي خالص، ما اسمعش حسك لحد ما يجي دورك. وقال له: أيوة يا عماد، انت كنت بتقول إني ظلمك والكلام ده ما حصلش، بس أنا سمعتك يا عماد، سمعتك وانت بتقول لها مش قادر أستنى بالليل، سمعتك وانت بتقول عليا إني مشاعره ميتة علشان مش مقدر النعمة اللي معايا، اللي هي مراتي يعني. أنا بس عايز أعرف ليه يا عماد؟ ليه عملتلك أنا إيه؟ هو أنا كنت أذيتك قبل كده علشان تردها لي دلوقتي؟ أنا ما بعملش معاك غير كل خير. عماد، أنت دلوقتي عندك 24 سنة، عارف يعني إيه 24 سنة؟ يعني اللي قدك دلوقتي متجوز وفاتح بيت وبيصرف على مراته، لكن أنت عندك 24 سنة وأنا لسه بصرف عليك لحد دلوقتي، وعمري ما اتكلمت معاك في أي حاجة، وبعد ده كله بتعمل معايا كده؟ قال له: ما السبب واضح أهو قدامك يا طارق، أمال أنت مستغرب ليه بقى؟ السبب إنك واخد كل حاجة، ما سبتلي أي حاجة، متعلم ومتجوز، لا وكمان متجوز واحدة بتحبها، ومعاك فلوس، يعني تقريبا مش ناقصك حاجة، لكن أنا ناقصني. طارق كان فقد أعصابه وصوته كان عالي جدا. قال له: وأنا مالي؟ أنا مالي بكل ده؟ انت اللي ما كنتش بتحب تروح الجامعة وعشان كده اتفصلت منها، انت اللي مقضيها كل يوم مع واحدة. هو انت عمرك جيت قلتلي انا بحب واحدة وعايز اتجوزها؟ رد عليا. انت اللي فاشل يا عماد، وجاي تعلق فشلك عليا انا. بس ماشي، انا بقى هكمل على اللي انت فيه. اعتبر انك من النهاردة مالكش ابن خاله من دلوقتي. انا ماليش قرايب، ابن خالتي عماد مات، اطلع برا. خالته كانت عمالة بتعيط ومنهارة، كانت بتترجاه ولكن ما كانش سامع أي حد. عماد مشي من البيت وخالته نزلت وراه علشان تلحقه. باب الشقة اتقفل. طارق، علشان خاطري اسمعني.
قلتله انت فاهم غلط، الموضوع كان غلط، هو اللي كان بيحاول معايا، أنا كنت بمنعه، وحتى ما كنتش عايزة أقولك علشان ما تخسرش ابن خالتك. صدقني يا طارق، أنا ما عملتش أي حاجة، عماد هو السبب. ضحك كده عليا باستهزاء، قال لي الحرامية برضه بيعملوا كده لما حد بيقفشهم، كل واحد فيهم بيبيع التاني في ثانية. بس انتي طلعتي قوية يا لميا، بتبيعي عماد لكن هو ما باعكيش، هو ما قالش عليكي كلمة واحدة. انتي بالذات عندي ليكي سؤال واحد وعايز رد عليه، أنا قصرت معاكي في إيه؟ قلت له طارق والله صدقني أنا ماليش ذنب. وكأنه تحول وبقى وحش تاني، زعق فيا، قال لي ردي عليا، أنا عملت معاكي إيه وحش يخليكي تعملي فيا كده؟ قرب مني وفي لحظة كان الألم نازل على وشي، قال لي ردي يا لميا، أنا عملتلك إيه وحش؟ كنت ساكتة مش عارفة أتكلم، ولكنه مسكتش، وبعد ثواني كان ضربني الألم التاني، قال لي هفضل أضرب فيكي كده لحد ما تنطقي، فانتي تردي أحسن لك يا لميا. قلت له عايز تعرف قصرت في إيه؟ قصرت فيا أنا يا طارق، انت ما كنتش موجود معايا أصلا، أنا ما كنتش بحس إني متجوزة اسمي بس لكن من غير إثبات. تقدر تقولي انت بتكون فين في يومي كله؟ انت عملتلي ايه خليني أحس إني متجوزة أساسا؟ انت قصرت كتير قوي يا طارق وانت مش حاسس. قال لي هو تقصيري ده حصل بسبب ايه؟ مش بسبب الشغل، بشتغل علشان أصرف عليكي، علشان ما تبقيش محتاجة أي حاجة. لو واحدة غيرك كانت باست ايدي هوش وظهر ورضيت باللي هي فيه، لكن انتي ما عملتيش كده، أصل اللي هتعمل كده هتكون واحدة بنت ناس وبتفهم في الأصول، إنما انتي. قلت له أنا إيه يا طارق؟ انت ناسي إنك فضلت تلف ورايا علشان أبصلك أصلا؟ نسيت لما كنت هتطير من الفرحة علشان أنا وافقت بيك؟ انت اللي ما كنتش تحلم تتجوزني يا طارق. قال لي ليه يا حبيبتي؟ انت فاكرة نفسك مين؟ ده انت واحدة رخيصة كمان، إياكي تكوني مصدقة نفسك، انت اللي ما كنتيش تحلمي إن حد يتجوزك أصلا، كل الناس كانت شايفاكي. ولا نسيتي إنك جاية من وإن أبوكي هرب وساب أمك بعد ما بقت حامل فيكي؟ انتي ناسية أصلك يا لميا، ناسية إني لميتك من الشارع؟ ساعتها دموعي نزلت، قال لي ده اللي انت تستهليه يا لميا، وخلاص أنا ما بقتش عايزك، روحي للي يستهلك انتي، وعماد لايق عليكوا أكتر، انتي طالق، أنا نازل دلوقتي، لما أرجع مش عايز ألمح وشك هنا في البيت، لو رجعت ولقيتك هنا هقتلك. الغضب اللي جوايا مخليني مش شايف ولا عارف أتحكم في نفسي، كان لازم أمشي من المكان ده قبل ما أعمل أي جريمة، وبالفعل مشيت وبعدت، مشيت حتى من المحافظة نفسها، رحت المنصورة، كنت سايق بسرعة كبيرة جدا كأني بطلع غضبي في السواقة، لحد ما وصلت قعدت قدام النيل بفتكر كل اللي حصل، إزاي خدعوني بالشكل ده، إزاي كنت عايش وسطهم وأنا مش داري بأي حاجة. يا معاه كم مرة، لمسها كم مرة، طب كانت بتقول لعماد نفس الكلام اللي كانت بتقولهولي ولا لأ؟ حاجات كتير جدا توجع كانت بتيجي في بالي، حاجات كانت بتموتني بالبطيء، حقيقي أنا مش قادر أصدق. طارق مشي، ما بقتش عارفة أعمل إيه، أروح فين؟ ماليش حد أروح عنده، ما كانش فيه غيره هو. اتصلت بيه قلت له أنت فين؟ قال لي أنا واقف جنب البيت، في حاجة ولا إيه؟ قلت له ابن خالتك طلقني يا عماد. قال لي ياه، ألف نهار أبيض، ده إيه الأخبار الحلوة دي؟ قلت له أنت فرحان إنك خربت بيتي؟ أنت السبب في كل ده أساسا. قال لي هو كده كان مخروب، هو أنت كنتي عايشة أساسا؟ ده كان بيسيبك بالأسبوع ويسافر، وتفضلي أنت كده قاعدة بين 4 حيطان، زعلانة من إيه بقى؟ أنا اللي نقصتك منه، يعني المفروض أقل حاجة تشكريني. قلت له أشكرك على إيه؟ على إني مش لاقية مكان أبات فيه النهاردة، ولإني مش هعرف أصرف على نفسي وهتشرد في الشوارع. قال لي هو أنا هسيبك ولا إيه؟ أنتي خلاص بقيتي بتاعتي، أنتي من دلوقتي مسؤولة مني أنا، وأي حاجة تحتاجيها اطلبيها مني، وما تقلقيش عندي ليكي مكان تباتي فيه. قلت له ده فين ده؟ قال لي شقة كده كنت مأجرها بروحها لما أكون عايز أروق كده على نفسي، هسبقك أنا على هناك وهبعتلك عنوان في رسالة، ما تتأخريش علشان النهاردة هتبقى ليلة ما حصلتش زيها قبل كده. قلت له يا واد ده وقته؟ قال لي أحلى وقت، يلا بس تعالي بسرعة وما تتأخريش، مستنيكي يا قلبي. هو أنا دلوقتي مش عارفة أعمل إيه،
أروح لعماد زي ما قالي يبعتلي العنوان وأروح أعيش معاه وبعد العيد ده نتجوز، ولا أعمل إيه؟ خلاص جوزي طلقني، أنا عارفة إني غلطت بس هو اللي قصر في حقي كتير، ودي آخر الواحدة لما تكون محتاجة جوزها ما يكونش جنبها. ياريت تقولولي أعمل إيه؟ أكلم ناس تصلح اللي بينا ولا اللي اتكسر عمره ما يتصلح؟ ياريت تقولولي رأيكم في الكومنتات، أنا مستنية رأيكم تقولولي أعمل إيه. ودي كانت حكايتي معاكم النهاردة، أتمنى تكون عجبتكم، ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك في القناة.